تعالى لي مدير، هو انت رايح تعلم الموظف ولا رايح تعلم عليه؟ الموظف عندك مش عارف يعمل تاسك معين، فانت من الرول بتاعك انك هتروح تعلمه، انت مش بتتجبى عليه. هل بقى بتقع في الثلاث اخطاء دول اللي هنقول انك مش اخد بالك منهم، فانت كده بتعلم عليه مش بتعلمه؟ اول حاجه بتوجهه قدام زمايله والكل بيبقى شايف التوجيه والتعليم ده. تاني حاجه، هل بتكلمه من نبره انا لما كنت في مكانك ما كنتش بغلط الاخطاء دي، في تكبر وفي تعالي وانت بتتكلم؟ تالت حاجه، هل لو غلط نفس الغلط تاني في نفس التاسك بتصبر عليه، ولا هو انت كل شويه هتغلط نفس الغلطه، هو انا هقول الكلام كام مره؟ لو انت بتعلمه مظبوط تكلمه بينك وبينه، يبقى في تواضع وانت بتتكلم، مش من تكبر وتعالي، ده انا لما كنت مكانك كنت بغلط كده وانت مسيرك هتتعلم، ما تقلقش انا معاك. يكون في صبر، مش كل الناس بتتعلم من اول مره، فانت بتعمل كده علشان منصبك والتايتل اللي انت فيه مقوي قلبك. كل ده فضل من عند ربنا، يعني في يوم كل ده يروح، واللي هيبقى الاثر اللي انت بتسيبه في قلب كل موظف. فراجع كده نفسك واستخدم النعمه اللي ربنا اداها لك وهي كونك مدير احسن استخدام.